كم مرة حد قالك انت ذكي قوي وما صدقتوش؟ طب كم مرة حد قالك انت جميلة جدا وحسيتي ان دي مجاملة ومش حقيقة؟ طب كم مرة حد قالك انا بحبك وانت حسيت انه طيب ماشي؟ طب ليه احنا مش بنصدق الكلام ده؟ لانه ببساطة بيخبط في حاجة جوانا اسمها المعتقد الراسخ، وده في الغالب بيكون عكس الكلام اللي بيتقال. زي مثلا انه انا مقتنع انه انا غبي ومش بفهم بسرعة، أو إن أنا مش جميلة، أو إن أنا مستاهلش أتحب. طب بيجي منين المعتقد الراسخ ده؟ في الغالب المعتقد الراسخ بيتكون في الطفولة، زي مثلا إنه بابا يقولك أنت غبي قوي، أنت ما بتفهمش، أو أنت مش شاطر زي أخوك، أو مثلا بابا يقولك أنت مش جميل، أو حد يقولك أنت طالع أسمر كده لمين؟ ومن هنا بدأ يتكون جوايا ويثبت المعتقد الراسخ ده. فبالتالي لما بكبر وحد بيجي يقول لي كلام عكسه، زي مثلا أنت جميل أو أنا بحبك، مش بنصدقه، بنختار إن إحنا ما نصدقهوش. وهو ده المعتقد الراسخ. فمش كل كلمة سلبية تتقال هي حقيقة، ومش كل كلمة حلوة بتتقال هي كده.